بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم جميعا، معكم دكتور محمد عفيفي وفيديو جديد عن الكمبيوتر جرافيك. شرحنا المرة اللي فاتت ازاي نقدر نعمل الهاف تون. الهاف تون دوت انا استخدمته في اني اعمل معالجة لورقة شجر بسيطة جدا، وزي ما حضراتكم شايفين انا خدت منها تكرار مختلف وخدت كمان وحدة، والوحدة ديت انا اقدر اغير في اتجاهها او اغير كمان في حجمها، وابتدي اعدل بالطريقة او الكيفية اللي انا شايف انها تكون ملائمة للتصميم او انها تديني تصميم جيد، واقدر بعد كده استخدمه في عمل تكرار. دي فايدة ان احنا نرسم العناصر من جديد. احنا دايما بنأكد على ان حضرتك لما تيجي تشتغل لازم ترسم العناصر بتاعتك من جديد، حتى لو كنت بتفصل تصميم هو سابق او متكرر لازم انت تبدأ ترسم التصميم بتاعك من جديد. ايه فايدة ان انا ارسم التصميم بتاعي من جديد؟ انا بتحريك بسيط جدا لعنصر واحد زي ما احنا شايفين فقط، كل اللي انا عملته ان انا غيرت في الاحجام، غيرت في الالوان، غيرت في الاتجاهات عشان اعمل نوع من التنوع ويديني تكوين بسيط جدا. اقدر اعمل سيلكت على التكوين ده بالكامل، اقدر اصغر واكبر هنا على الالستريتور بدون ما الجودة بتاعتي تتأثر باي شكل من الاشكال، على عكس طبعا كل البرامج اللي بتتعامل مع الراستر ايميجز زي الفوتوشوب وغيره من البرامج، منهم كمان برنامج الرمزات اللي بيكون فيه صعوبة كبيرة في التكبير والتصغير، على الرغم من انه برنامج متخصص في عمل الفصل اللوني او في مجال الفصل اللوني للسلك سكرين او الطباعات المنسوجة. نقدر نعمل ايه في التكوين اللي احنا ابتكرناه دوت بطريقة بسيطة جدا زي ما احنا شفنا؟ انا كل الحكاية اقدر اعمل له جروب، ممكن اعمل كليك مع دراج واحطه جوه السواتشز. ايه فايدة ان انا احطه في السواتشز؟ فايدة اني احطه في السواتشز اني اقدر اخد التكوين احطه بره كده، وبعدين اقدر اعمل مساحة جديدة خالص. المساحة دي الفيل بتاعي يكون بالسواتش اللي انا عملتها او بالباترن اللي انا عملتها. ايه اللي احنا شايفينه قدامنا؟ بسرعة جدا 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 قدر يستخدم العنصر بتاعي كوحدة تكرارية ويفرده على المساحة اللي احنا شايفينها قدامنا. في حاجة جميلة جدا كمان ان انا اقدر اضغط دبل كليك على السواتش بتاعتي، الباترن اللي في السواتشز بتاعتي هيفتح لي بانل صغيرة كده اسمها باترن اوبشنز. الباترن اوبشنز طبعا في اسم للباترن هنا، ممكن انا اسميها محمد كومبوزيشن مثلا. الجريد بتاعتي خد بالك هنا التايل تايب بتاعتك انت ممكن تخليها بريك باي رو، يعني تكون في انكسار عندي في رو اللي هو الصف، على اساس تديني تكرار ثلاثي من اعلى. تكرار ثلاثي من اعلى يعني اكون انا بنصف المسافة اللي من اعلى. طبعا احنا عارفين ان التكرار الثلاثي بيعالج مشاكل كتير جدا في التصميم، نقدر نستخدمه ونقدر نستخدم 1:3، 1:4، يعني تكرار من التلت، تكرار من الربع، تكرار من المنتصف. في عندي انواع كتيرة جدا من التكرارات زي ما احنا شايفين، اهي تقدر تستخدم انت التكرار اللي شايف انه ملائم بالنسبة لك. في عندي كمان هنا الويدث والهايت. الويدث والهايت دي نجرب كده لو احنا صغرنا شوية فيها ايه اللي بيحصل عندي؟ بيبتدي يصغر عندي في الويدث. طبعا ممكن استخدم اللينك اللي موجود عندي هنا عشان يبقى التصغير في الويدث والهايت مع بعض بنفس النسبة وبنفس القيمة، عشان ما يحصلش ان انا بصغر العرض فقط والطول ما بصغرش. التصغير اللي انا عملته لو نلاحظ معانا هو بيأثر على المساحة الزرقاء دي. المساحة الزرقاء دي اللي هي ايه؟ هي دي مساحة التكرار بتاعي، اللي من المفترض لو نتخيل مع بعض كده في مجال طباعة المنسوجات ان المفروض عندها الكروس اللي انا بنقل عنده الوحدة الجديدة. طبعا انا كل ما بقلل المساحة دي كل ما العناصر بتنضم او تقترب من بعضها،
يبقى في تداخل اكتر في التكوين بتاعي كتصميم متكامل على القماش. نقدر كمان في الهايت، عشان احنا بس ما كناش عملنا اللينك قبل كده، هشيل اللينك مرة تانية، وبعدين الهايت كمان هحاول اصغرها، هخليها وليكن برضو 70 كده، ونشوف يديني الشكل اللي احنا شايفينه ده. ممكن كمان اقلل الرقم ده اكتر، اخليها مثلا 60. طبعا الكلام ده كله يرجع لمين؟ يرجع لحضرتك انت كمصمم. ممكن تكون حابب الشكل يكون متداخل زي ما هو واضح قدامنا كده، وممكن تكون حابب انه يكون متباعد. شوف رؤيتك ايه بالنسبة للتصميم، عايز تعمل ايه في التصميم، عايز تحقق ايه في التصميم، تقدر تغير بالكيفية اللي انت حاببها. طبعا نقدر نغير تاني هنا، نشوف ربما يكون فيه تكرار مناسب اكتر، ابتدي اشوف اكتر من حالة عشان اقدر اقرر اذا كان هي مناسب عندي ولا لا. اخلي هنا برضو اكبر شوية، احاول اوسع المسافات شوية، انا حاسس ان هو محتاج يكون اوسع. ممكن طبعا انا اعمل ايه، احرك التايل اللي هي الوحدة التكرارية بتاعتي مع الرسم نفسه. ممكن اخلي السايز كمان يكون مناسب عندي، يعني انا اخلي التايل ديت ملائمة تماما للارض بتاعتي. يعني اعتقد ان الشكل كده، الشكل العام كده جيد. ممكن كمان احط انا باترن تانية خالص فيها شكل مختلف عشان تملالي الفراغات دي، او تكون في عنصر تاني متوزع مختلف في المسافة دي او في المساحة دي. في طبعا اتش سبيسنج وفي في سبيسنج، يعني الهوريزونتال سبيسنج والفيرتيكال سبيسنج. في طبعا في وقت التدخلات ما بتحصل ممكن انت تخلي العنصر دوت يغطي على اللي جنبه من اتجاه اليمين، او يغطي عليه من اتجاه اليسار، يكون هو اللي فوق او هو اللي تحت. الكوبيز اللي انت شايفها قدامك دي هي 5 في 5، ممكن انت تقللها او تزودها، ده عدد التكرارات اللي انت بتتابع من خلالها التصميم بتاعك. طبعا الديم كوبيز تو 70% دي اللي هي الكوبيز دولت هتكون نسبتها 70% من نسبة الأصل. طبعا ده عشان انت تقدر تقرر او تحدد الأصل فين بالظبط. الأصل زي ما احنا شايفينه هو موجود قدامك. شو تايل ايدج اللي هي العلامة الزرقاء او المربع او المستطيل الازرق اللي احنا اتكلمنا عليه، اللي هو بيحدد لي مساحة التكرار فين بالظبط. في عندي كمان السواتش باوندز، هنا المساحة بتاعت السواتش من بره خالص. طيب اهم من كل اللي احنا بنتكلم عليه ده، او مهم برضو زي كل اللي انا بتكلم عليه دوت، ان اقدر كمان جوه هنا جوه الشكل نفسه استخدم الادوات بتاعتي. ممكن اخد الشكل ده امسكه وبعدين اقدر اغير في اتجاهه مثلا، وهنلاحظ مع بعض ان لما بغير في واحد بيبتدي يتغير كل اللي موجودين عندي الشكل العام بتاعي. او ممكن كمان لو انا حابب جوه التايل دوت ممكن اضغط دبل كليك تاني على السواتشز. لما ادخل جواها تاني ممكن كمان ارسم شكل جديد خالص هنا في المنطقة اللي احنا شايفينها دي. لو حابب اني اعدل شوية على التصميم ممكن اخد حتى كوبي من العنصر ده عند كده مثلا، بعدين ابتدي الفه خليه يبقى باتجاه مختلف كده. ده كده الشكل بتاعي. كمان انا ممكن بقى بعد كده احاول اعمل تدخلات زي ما قلت لحضراتكم، يعني اقطب شوية مساحة التايل دوت، دبل كليك تاني. ممكن اقرب شوية المساحات دي هنا في الويدث، تشيل طبعا علامة اللي هي سايز تايل تو ارت، وابتدي في القيمة اللي موجودة هنا اقلل شوية من الرقم بتاعي عشان يبتدي يقربوا من بعض اكتر. ممكن طبعا كمان الاتجاه نفسه نغيره ونشوف اصبحت بالشكل اللي احنا شايفينه ده. العرض بتاعي كمان هنا ممكن اخليه 90. انا اعتقد ان كده الشكل العام التكرار بتاعي يعتبر جيد كده. بالنسبة لي التصميم مقبول. طبعا تقدر تفرض التصميم بتاعك ده على اي مساحة ممكنة. انت كمان عرفت مساحة التايل بتاعك ده قد ايه، يعني دبل كليك. التكرار عندي هتكون مساحته 90 مليمتر، يعني 9 سنتي في 96 وكسور مليمتر. تقدر انت طبعا تعمل ملف اكبر، تفرد التصميم بتاعك على مساحة اكبر. دي الوحدة فقط التكرارية تتخيلها طبعا ملائمة ولا غير ملائمة. وكمان بأكد على انك لازم تطبع عينة من التصميم عشان تشوف هل التصميم بتاعك حجمه مناسب، محتاج يكبر، محتاج يصغر، محتاج تغيير في الالوان.
تقدر تضيف اي حاجة قبل ما تنفذ وتبتدي تعمل فصل الالوان بتاعك. وبكده نكون اتكلمنا عن طريقة عمل تكرار داخل الإليستريتور بكل سهولة ويسر، فقط بمجرد انك رسمت العناصر بتاعتك، قعدت رسم العناصر بتاعتك، او انك حتى حولتها من الفوتوشوب للإليستريتور وعملت لها تريس، يعني حولتها الى فيكتور ايمجز او فيكتور اوبجكتس. تقدر تحول الفيكتورز ديت او تتعامل معاها بالتكرار من خلال انك تدخل الجروب بتاعك جوه السواتشز. هنا تقدر تعمل اديتنج على السواتشز بتاعتك، وتقدر تعمل التكرار بتاعك وتعدل فيه زي ما احنا شفنا. اتمنى يكون الموضوع سهل وبسيط ونقدر كلنا نجربه ويكون مفهوش اي مشاكل. وشكرا ليكم واترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.